لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الراجل انتحر يا إخوانا وهو بيكلمني، إنا لله وإنا إليه راجعون. فجات لي رسالة واحد بيقول لي أحتاج إليك بشدة، فأنا عاصي ولا أعرف كيف أتوب، فأنا غارق في المعاصي، هل من توبة؟ وكيف يسامحني رب العالمين وأنا لم أسامح نفسي، فما فعلته من ذنوب أكبر وأكثر بكثير. بعت له فويس وقعدت أنصحه وأقول له ما تخافش، باب التوبة مفتوح وربنا غفور رحيم، وأي حد بيعصي ربنا بيقبله طالما إن هو رجع وتاب وندم. حتى لو كفرت بالله ورجعت لربنا قبل ما تموت، ربنا هيبدل لك كل سيئاتك اللي فاتت حسنات. فلقيته بيقول لي أنا أبويا وأمي غضبانين عليا وطردوني، أو أنا هربت من اللي عملته عشان أنا سرقت مبلغ من المال من والدي بعد ما اكرمني، انا اللي غلط. بيقول لي انا مش كده خالص، يعني انا حاسس ان في حاجه غلط. فقلت له ارجع لبيتك واعتذر ليهم وبوس ايديهم. فقام قال لي مش راضيين ولا متقبلين مني اي اعتذار، بيقول لي انت مت حتى اخواتي. فبعت له فويس مختصره ان انت ممكن تدخل حد وسيط، عمك او خالك، ان هو يقف معاك ويقول لهم يا اخوانا بقى سامحوه، ده ابنكم ملكوش حد غيره وكده. فوجئت لقيته بيقول لي اخي الفاضل واسف اني بقول اخي لاني اقل بكتير من كده، انا خلاص لقيت الحل، مفيش حل تاني، انا هنتحر. فقلت له كم عمرك فوق؟ فقال لي ايا كان مش هتفرق، انا اسف ليك جدا. فقلت له الانتحار يعني نار جهنم، ومهما كانت هموم الدنيا وقرف الدنيا مش هتساوي شعره ولا لسعه في نار جهنم. ام قال ما انا كده كده في نار جهنم، انا عاصي وتارك للصلاه وحرامي ونصاب وزاني وعاقل الوالدين، انا صحيت مره واحده لقيتني كده. ففوق لنفسك حالا واستعذ بالله من الشيطان الرجيم، وقوم اتوضى حالا وصلي ركعتين وانت ساجد، اطلب من ربنا يسامحك وربنا اكيد هيسامحك. ورحت بقى صليت الظهر وانشغلت لان عندي شغل وكده، وقلت هو كده يشوف الرسائل وان شاء الله ربنا هيهدي قلبه. سبحان الله العظيم، بعد صلاة المغرب او قبل صلاة المغرب بشوية، وتحديدا الساعة 6 إلا ربع، لقيت رسالة جاية له يقول لي يا أستاذ تعرف اللي كان بيكلمك؟ إحنا لقينا الفون على البحر، ادعي له بالرحمة، رمى نفسه في البحر، لو تعرف حد من أهله يا ريت تخليه يكلمنا، الفون مش عليه أرقام خالص وحتى الواتس مفيش غير حضرتك. والله يا اخوانا سمعت الرسالة دي لقيت نفسي متدمر من جوه. ازاي يعني؟ أنا حاسس إن أنا بحلم. قلت له مات خلاص؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. قلت لي حضرتك تعرف حد من أهله؟ إحنا معديين أنا وجوزي لقينا تليفون بنبص يمين شمال مفيش حد، مسكت تليفون لقيته بدون رمز ففتحته، بفتح اشوف الاسماء مفيش ولا اسم. سالتها قلت لها ايه اللي حصل؟ قالت لي الاسعاف جه وشالوه وراحوا حطوه في مستشفى فلانيه وفي مرسى مطروح. يعني يا رب يكون اهله سامعيني، ده كانوا اصلا مهتمين لان هم السبب في اللي حصل له اللي هو فيه، لان هم ما قبلوهوش وطردوه وقالوا انت مت من حياتنا خلاص. لحد اللحظه ديت لسه متواصلين معايا الناس دول وقالوا لي ان هو خلاص مات والتليفون معانا، ومحدش فكر يتصل من اهله يطمن عليه او انت فين حتى. يا اخي ايه الجحود بتاع الناس دي انتوا اهلي انتوا، ربنا يعني مش عاوز ادعي عليكم واقول ربنا ينتقم منكم مثلا. كل واحد بيرمي نفسه وبيموت نفسه، اهله سبب رئيسي في اللي هو فيه. وطبعا ده مش كل الحالات، لان في حالات ان هو بيبقى عنده نقص في الدين، نقص الدين بيعمل اكتر من كده. ودليل كده ان الشاب في الاول قال لي انا بعيد عن ربنا ما بصليش وعاقل ابويا وامي ووقعت في الزنا وعملت كذا كذا كذا. فالذنوب المعاصي دي كلها تسلط على العبد فتهلكه مع عدم قربه لرب العالمين وعدم طاعته لربنا وعدم يقينه وعدم ايمانه، فبيخليه مهزوز ان هو يفكر ان هو يريح نفسه. ولكن ما يعرفش المسكين انه بعد ما بينتحر هو مش بيريح نفسه، بل هو بيعذب نفسه وبيفتح على نفسه باب من ابواب جهنم. نعوذ بالله من الخذلان. يا كل اب وكل ام ارأفوا باولادكم وشوفوهم محتاجين ايه وناقصهم ايه، ولو هم غلطوا ان شاء الله مليون مره اقبلوهم، ده ربنا بيقبلنا لو احنا ندمنا ورجعنا له. بالله عليكم توصلوا الكلمتين دول لغيركم، يمكن لعل وعسى يوصل لاهل الميت فيعرفوا ان هو مات فيدعوا له، يعملوا له صدقات جاريه، يبقى حتى عارفين يتوبوا ويستغفروا ربنا ان هم كانوا سبب في ان الانسان دوت اهدر حياته بسبب ان هم مش عاوزين يقبلوه. ويدعوا لاخونا الفاضل تحت في التعليقات ان ربنا يتولاه برحمته وانه يعفو عنه ويغفر له، لانه فعلا كان عاوز يتوب وكان جاي لي وعمال يقول لي انا عاوز اتوب وهل لي توبه، وقعدت اكلمه وكان من جواه نضيف جدا. اللهم اغفر له وارحمه رحمه واسعه ويسر له حسابه ونور قبره وتجاوز عما فعل يا رب العالمين. صلوا على سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام.